عمرك شفت السباع خايف كيف خلاع؟ هيا بنا، هيا بنا أيها السبع الأطلسي الشرس إلى حلم يرونه بعيدا ونراه قريبا. أراه وأنا أقف على جبال الأطلس براية الحمراء. المغاربة أمام المنتخب البرازيلي والثورة الرياضية اللي يعيشوها أشقائنا في المملكة المغربية. Bon، كي قلت لك قبيله ما عندناش دوله بالتعبير المجازي، ما فهمتنيش انت. تفرج المغرب، تفرج الثورة الرياضية في المغرب، المغرب الشقيقة اللي كنا معناها. المغرب وقت اللي تربح تونس ما حدث فراس وبالدنيا وبالعالم كله نتاع المغرب. وقت تربح بالتيمومي وبغيرهم وبادو زاكي يربحوا تونس حدث. اليوم تجهيزات على اعلى مستوى، شوف العشب، شوف الجماهير، شفت ال réaction انا نتاع اللاعبين وقت اللي ربحوا البرازيل اللي عطاتنا 5، وسي كمال اللي ضحك عليا وقال لي كان قواو في ال rythme راهو عطاونا 10، وانا عاندت معاه قبل بشهرين وقبل ب3 شهور. المغرب ربحت haut la main يقول الفرنساوي، معناها حتى الفرحة ما مشاوش بدلوا المراول، ومعناها تقول المغرب هي البرازيل. المغرب وما ادراك نتاع العربي بن مبارك، اقوى ملاعبي في العالم. اليوم تشوف المستوى بتاعها ويني، في المربع الذهبي بتاع كاس العالم. نحن عملنا مباراة عالمية ضد المنتخب الليبي، ربحنا 3 بشيء، منتخب متواضع مع احترامي للإخوة الليبيين. كي تعمل تحط مقارنة هنا وهنا، وين هما وين نحن، وين هما وين نحن، معناها المغرب اليوم في مستوى، في palier اخر بعيد علينا برشا. اذا كان نحب نقارن على كل المستويات، مانيش نحكي على السياحة ولا اللي كنا معناها الاخوة نعلموا فيهم، معناها مع احترامي ليهم ونحبهم برشا المغاربه. احنا وين والكره المغربية وين؟ شوف المنتخب المغربي، الحقيقة المنتخب المغربي نجم يربح اي منتخب في العالم. Oui. ومش بالزهر، معناها c'est avéré اللي كي وصلوا لل demi-finale ماهوش hasard، ماهوش بالزهر. قاعد يقدم في مردود. تلعب ضد البرازيل مش بالسهل، اللي باش يلعب ضد البرازيل، المنتخب البرازيلي راهو يلعب ضده يقعد يتفرج في الكوره. المنتخب المغربي attaquer، attaque par attaque، ال possession عند المنتخب المغربي. Vraiment درس كروي يتقرا من المنتخب المغربي، والماتش هذا باش يقعد يحكيوا عليه اجيال. هو الفريق صالح. سي صالح، لا ما تكلمت، لا نرجع لك، نرجع لك سي صالح. صاحبي، صحيح اللي قلناه الكل على المنتخب المغربي، اما راهو هو مباراة النتيجة ربح المغرب، اما نحكيو شوية terrain، راهو البرازيل اللي لعبت مش البرازيل تاع ال coupe du monde، راهو باش نبداو نحطوا في بالنا. اما اسمه المنتخب. اسمه المنتخب البرازيلي صحيح، اما راهو ناقص 70% من les titulaires ما كانوش متواجدين. ناقص نيمار، ناقص. لا لا، 70% نقول لك عليه. شنو؟ لا، بشوية تنقول لك، لا تنقول لك. شنو ناقص نيمار ريت؟ لا لا. اليسون، فما جول جديد. بشوي، حارس ليفربول مش موجود، الحارس الاول اندرسون، les deux latéraux مش موجودين، ماركينوس سيلفا. وسيلفا مش موجودين. سبعة سبعة. سبعة، رافينا مش موجود، هذوما سبعة ونيمار، هذوما السبعة اللي لعبوا titulaires في ال coupe du monde. هذا ما يمنعش. ما يمنعش. مش كاس العالم. بشويه. شنو تو المرة الاخرى وقت اللي تون فرنسا ناقصه قلت لا ربحتها وما نستعرفوش بالربح؟ يا عدنان، يا عدنان، يا عدنان، يا عدنان، احنا انا مانيش باش ننقص من ال victoire تاع المغرب، لا لا. ال victoire المغرب خلاف ال victoire وال résultat technique، فما حاجات اخرين زاد مهمين. راهو المغرب الاسبوع هذايا مش تدخل في ال10 الاوائل في ال classement تاع الفيفا مونديال. راهو المغرب الحاجة اللي صارت واللي لفتت انتباه العالم، خاصة اوروبا، وقت النشيد الوطني بتاع البرازيل، هك التصفيق، عم اللطف سامحني. تصفير. لا مش تصفيق، وقت اللي وقفوا دقيقة صمت على روح بيلي، التصرف نتاع الشعب المغربي نتاع الجماهير المغربية كانت مثاليه. بخلاف هذا الكل الميدان، بخلاف النتيجه، ماناش ناخذوا الوقت باش نحكيو عليها techniquement، اما كانت شو كانت مباراة ناجحة باتم معنى الكلمه، جماهيريا، تنظيميا، حتى كرويا. لف ملاحظة لو قلتها باش مش من نقص. معاك معاك في بلاصتها. مانيش في النقص. اما المغاربة هربوا بينا. لا هربوا. ويلزمنا نتعلموا منهم ونحاولوا. شو صاحبي، سامحني، كلمة كلمه، رو اسمعني، الله غالب. راني نلعب ضد الوقت، عندي ساعتين. هذه الحقيقه، الله غالب، عندهم génération خير من نتاعنا، تحب ولا تكره عندهم. génération. نقول لك حاجة بالنسبة للمغرب، كما يقول الشاعر: على قدر اهل العزم تاتي العزائم. يرحم والديك. المغاربة ناس حبت تخدم. عجبتني صاحبي في كلمه، لقجع عنده ماكينة تخدم في بلاده وما صاب عندنا ماكينات. احنا ناس، قلتها لك كلمة ونعاود نقولها. ما عندنا كان الغرور والكذب. ونلعبوا ضد بعضنا. ما عندنا كان الغرور والكذب. احنا 10 سنين من 2011، قولوا اللي يحبوا يقولوا، من 2011 قاعدين كان الدمار الشامل، قاعدين نهلكوا في بلادنا، قاعدين ندمروا في بلادنا. يرحم والديك. الله يسامح هل طلعت النظام البرلماني باش ولات الحكومات كل 5 شهور عندنا وزير جديد لا ينجم يبني لا ثم رؤية لا حتى شيء. هذا كله تراكمات. راك تشوف في البلاد ولينا نتندموا على عام 76 وعلى عام 80 وعلى عام 94. نحن الى الوراء سر وما زلنا اذا ما عندناش العزيمة باش نخدموا. واحنا كملنا تكلمت يا مكرم. ناقصين 7 جوارات. تعرف في البرازيل حومه اللي مدوه ما حداش هز بطوله تونس. 12 مليون لاعب. واضح. تتلعب. احنا كما قال سي عدنان وقالها كمال بخليل كلمته الشهيرة ديما، احنا رانا نجوم في الغرور، احنا اكثر من نجوم هذه ما عندنا حتى. like و subscribe وداك الجرس قبل ما تمشي، اكون لك من الشاكرين وتهلاو.